الاتحاد الافريقي ترى تشوف فيه في وسط الماتش متقلق، في وسط الماتش في مباراة الوداد متقلق. معناها موجود، معناها التاثير المغربي في الكاف. اي بدون شك، كما احنا كنا ناثروا زاد في الكاف. كيفاش؟ كنا ناثروا، شنو كيفاش؟ فيش معناها يا حبيب الله، احنا كنا ناثروا في تعيينات. نعم بدون شك ناثروا، ما احنا نعملوا، علاش موجودين احنا؟ علاش ندخلوا المؤسسات؟ ديما تحكي في الفاك سي سليم، فينا حاجات خليني يا سي اثرت فيها سي سليم. والله مشكلتي مش اللي يحكي في والله يا سي، كي نقولوا لك اثرت تقول لا ما ناثرش. من الاسلام، فهمتني؟ ديما يحب على خلاها. هو لا فوزي لقجع بالله سامحني، جمعية وقت اللي تحط عنصر في الجامعة مش باش يحافظ على مصالحها. تحكي في المحلي؟ في المحلي في هو من المفروض لا، ما هذاك اللي في الدولي وقت اللي واحد يتأهل بلاده تأهله باش يمشي غاديك ويربح انتخاب، ما باش يخدم مصلحة بلاده. كان ثم تنظيم ياخذه، كان ثم حكم باهي يجيبه، كان ثم حكم خايب يعمل ضغط باش ما يتعينش. هذيك هي الخدمة، الخدمة كلها نتاع كواليس وكلها نتاع لوبيات. وكأني أنا قاعد نحكي لكم في حاجة معناها جايكم من المريخ. لا لا مش حكاية مريخ، اما نحبوا نعرفوا شوية تفاصيل. هذه هي التفاصيل، هذه التفاصيل. توا لو كان تجبد انت معناها السيد سي محمد احمد هذاك يجابت في المطار، قولوا للامن يصور له الجواز نتاعو واحسبوا له قداش مشى للمغرب من مرة.